السلام عليكم طلاب. موضوعنا لهاليوم هي عن تكامل الدوال المثلثية. تكامل الدوال المثلثية مثل ما قلنا أو عرفنا إنه التكامل هو يكون عكس الاشتقاق. فمثل ما أخذنا مشتقة الدوال المثلثية، مثل ما عرفنا إنه مشتقة الساين هي كوساين، مشتقة الكوساين سالب ساين، مشتقة التان سيكن تربيع، مشتقة الكوتان، وهكذا اللي حسب ما أخذناها بالدروس السابقة. هنا راح يكون مثل ما قلنا إحنا التكامل يكون عكس المشتقة، يعني نقول يا دالة مشتقتها ساين، يا دالة مشتقتها ساين هي الكوساين. فمن نقول تكامل ساين إكس دي إكس فمعناتها من هي يا دالة دالة الكوساين، بس هنا سالب عكس المشتقة مال الساين كوساين، بس بالتكامل راح يكون سالب كوساين إكس، وما ننسى زائدا وما ننسى ثابت التكامل اللي هو سي. عندنا ثانيا تكامل الكوساين إكس دي إكس هو شي يساوي لنا ساين إكس زائدا سي. يعني احنا شو نقول يا دالة مشتقتها كوساين هي دالة الساين، يا دالة مشتقتها سيكن تربيع. هاي إذا بالتكامل دا أحكي، من أقول تكامل سيكن تربيع فش أقول يا دالة مشتقتها سيكن تربيع أقلبها، يعني بالعكس راح تكون تان إكس زائدا سي. متكامل كوسيكن تربيع إكس دي إكس يساوي لنا سالب كوتان إكس زائدا سي، وتكامل السيكن في تان سيكن إكس في تان إكس دي إكس يساوي لنا سيكن إكس زائدا سي. تكامل الكوسيكن في كوتان هو يساوي لنا سالب كوسيكن زائدا سي. طبعا مع هذا كل هاي القوانين لازم انه يتوفر عندي شرط مهم جدا، اللي هو انه مشتقة داخل الزاوية دائما تكون موجودة حتى اقدر اني اكامل الدوال المثلثية. يعني مثلا راح نجي ناخذ مجموعة من الامثلة. المثال الأول هو تكامل الساين 5x في دي إكس، تكامل ساين 5x دي إكس. الزاوية أني عندي تكامل الساين أني أعرفه، تكامل الساين أعرفه، أوكي، لكن مشتقة الزاوية إيش عندي 5x، مشتقتها هي 5. زين الخمسة موجودة هنا، أنا بدي أحكي على هذا السؤال، موجودة ما موجودة الخمسة. فمثل ما تعلمنا سابقا إنه ليش أسوي حتى أوفر المشتقة، مشتقة داخل القوس راح أضرب، خاصة بالأرقام راح أضرب وأقسم على مشتقة الزاوية اللي هي 5 على 5 راح أضرب وأقسم على 5 على 5 بالزاوية كلها اللي هي تكامل ساين 5x دي إكس. إيش راح أسوي؟ هاي الخمسة اللي بالبسط وين أخليها؟ راح أجي أنقلها يمن الدي إكس حتى شو يكون، يعني إحنا قلنا تكامل الزاوية لازم 5 ف5 دي إكس، يعني لازم يكون متوفرة عندي. فأقدر فأرجع أكتب أقول يساوي 1 على 5 تكامل ساين 5x نفسها، بس بدل الدي إكس راح أشغل يمها خليها 5x مثل ما قلت لكم إنه أحولها. بس صارت مشتقة الزاوية موجودة اللي هي 5 دي إكس. رأسا راح أجي أكامل تكامل الساين. إحنا مثل ما عرفنا بالقانون تكاملها هي سالب كوساين شنو هو 5x هاي الزاوية، بس هنا أنا عندي السالب راح يكون يعني قبلها مضروبة ب1 على 5 راح يصير عندي سالب 1 على 5 عفوا كوساين 5x زائدا ما أنسى ثابت التكامل. نجي نشوف المثال الثاني اللي هو تكامل x تربيع في كوساين x تكعيب في دي إكس، تكامل x تربيع في كوساين x تكعيب في دي إكس. أجي أشوف أني الزاوية المثلثية اللي هي عندي من هي كوساين x تكعيب. الكوساين تكاملها أنا ما عندي مشكلة بيها، أعرف تكاملها مالتها حافظتها أنا بالقانون. الباقي شنو هو الباقي طلاب، أنا أجي على هاي الزاوية إيش قد الزاوية عندي هي x تكعيب، شنو مشتقتها 3x تربيع. أنا إيش عندي فقط x تربيع، ما عندي ال3. إيش أسوي؟ أيضا راح أضرب وأقسم على 3
ومثل ما قلت لكم هاي الثلاثة وين راح تروح؟ راح تروح ويا الإكس. طبعا باعوا هنا من أني أجي أضرب وأقسم بالرقم، شو أسوي؟ أرتبها، يعني أكتبها، يعني أضرب 3 على 3 تكامل كوساين إكس تكعيب دي إكس، أبقيها، والهاي الإكس تربيع أشيلها وين؟ أخليها ويا الدي إكس. حتى ليش؟ لأنه هاي تعتبر مشتقة الزاوية. هاي تعتبر شنو؟ مشتقة الزاوية. هاي اللي يمها دي إكس معناتها مشتقة الزاوية. شو تحتاج؟ هاي تحتاج فقط ل3. بالخطوة الأخرى راح أجي أكتب ل3 هنا. أوكي، تبقى لي 1 على 3 تكامل كوساين إكس تكعيب في 3 إكس تربيع دي إكس. إذا مشتقة داخل القوس كملت عندي. أوكي، وتكامل الزاوية أنا أعرفه اللي هو تكامل الكوساين راح يكون ساين إكس تكعيب، يعني 1 على 3 ينزل مثل ما هو، وتكامل الكوساين هو ساين إكس تكعيب. ما أنسى ثابت التكامل، هذا كلش مهم، ما أنسى، لازم أكتبه. الأمثلة يا طلاب كلها نفس الشيء، كلها ما تختلف عن الثانية، بس إنه أنا لازم أحفظ تكامل الدوال المثلثية شنو هو، ومشتقة الزاوية تكون عندي موجودة. كل شيء يعني مو صعب هذا الموضوع. عندي ثالثا تكامل ساين تربيع إكس في كوساين إكس دي إكس. أوكي، تكامل هاي إذا جتكم ساين يعني الزاوية تربيع، الزاوية المثلثية تربيع. أنا إيش عندي؟ ما عندي زاوية تربيع تكاملها، عندي تكامل الساين، تكامل الكوساين. أوكي، ما عندي هيجي، فش أسوي؟ أقول هذا التربيع المن للزاوية كلها، يعني الزاوية المثلثية كلها راح يصير، يعني تكامل الساين إكس الكل تربيع راح يصير عندي. أوكي، راح يصير الكل تربيع. هاي صارت عندي الزاوية في كوساين إكس دي إكس. أني أجي أشوف داخل الزاوية هي شنو هو؟ ساين إكس، مشتقتها شنو هو؟ كوساين. كوساين إكس موجودة الكوساين إكس، فمعناتها أني ما أحتاج لا أضرب برقم ولا هاي، رأسا إنه أني مشتقة داخل القوس موجودة، رأسا راح أجي أكامل هنا. تعتبر إنه شنو هو يعني، فتخيلوا إنه هذا الساين إكس مثلا إكس تربيع، من أني أكامل هيجي نوع من الزوايا أو من المعادلات، إيش راح يكون عندي؟ أو المتغيرات راح يكون عندي إنه يعني أزيد الأس 1 وأقسمه على الأس الجديد، يعني راح يصير عندي ساين إكس تكعيب على 3 زائدا ثابت التكامل سي. يعني شوف شقد بسيطة. فإذا تجيكم هيجي نوع من الزوايا مع وجود، ما أنسى، مع وجود شنو هو؟ أنا ترى هو اللي خلاني أسوي هذا، إنه أنا مشتقة ترى داخل مشتقة الزاوية عندي هنا. حتى ليش أنا سويتها داخل قوس؟ حتى أقول إنه مشتقة داخل القوس أنا موجودة اللي هو الكوساين. أوكي، فتنتبهون لهاي الفقرة. يعني إذا عندك فقط ساين تربيع إكس لا ما أسوي هذا. زين، يعني أحتاج أني إنه تكاملها لازم إنه يعني مشتقة داخل القوس تكون موجودة، وأكامل بشكل اعتيادي بعدين. هسه نجي على رابعا تكامل تان 5 إكس في سيكن 5 إكس دي إكس. أنا أقول بالتكامل إحنا إيش قلنا؟ شو راح نسأل نفسنا من أجي أكامل هيجي نوع من الزوايا؟ أقول يا دالة مشتقتها سيكن في تان. أوكي، يا دالة مشتقتها سيكن في تان، هي مشتقة هي السيكن، صح لو لا؟ يا دالة، أرجع مرة ثانية أقول يا دالة مشتقتها سيكن في تان، هي مشتقة السيكن. أوكي، فإذا أني المشتقة يعني تكامل التان في السيكن أنا عندي. أوكي، هاي موجودة عندي، بس الزاوية اللي هي 5 إكس مشتقتها هي 5. أنا هذا 5 إكس ما متوفرة عندي، 5 إكس ما متوفرة عندي، فش أسوي؟ راح أضرب وأقسم على 5 والزاوية كلها تنزل مثل ما هي. بعدين الخطوة الثانية ايش قلنا؟ إنه هنا طبعا هنا ناسين، المفروض ينكتب المفروض دي إكس هنا طلاب، هنا في دي إكس، هاي هنا دي في دي إكس. شو راح نسوي؟ مثل ما قلنا إنه راح تجينا
راح تجي هاي الخمسة أخليها ويا من هنا، فأصير 5 دي إكس. هاي الخطوة الثانية. زين، مثل ما عرفنا إنه تكامل السيكن في تان هي موجودة عندي، مشتقة الزاوية عندي، فرأسا راح أجي أكامل 1/5 أنزلها. تكامل سيكن في تان هي سيكن 5 إكس، الزاوية نفسها أكتبها، وما أنسى مثل ما قلت لكم ثابت التكامل اللي هو سي. نشوف المثالين الأخيرة بالنسبة لهذا التكامل اللي تكامل الغير المحدد. الدرس اللي وراه راح ناخذ التكامل المحدد إن شاء الله. فعندنا نفس الشيء هذا أيضا تكامل الإكس تربيع كوسكن إكس تكعيب في كوتان إكس تكعيب دي إكس. ماشي. فمشتق تكامل الكوسكن في كوتان أنا عندي اللي هو سالب كوسكن، سالب كوسكن. لكن المشكلة وين تكون؟ إنه أنا عندي مشتقة داخل القوس. هسه هذا الزاوية، يعني هسه الكوسكن، الكوسكن مشتقتها قلنا هذا الكوتان، أو كوسكن عفوا، كوسكن في كوتان هي مشتقتها سالب كوسكن. زين، فأني المشكلة عندي وين؟ بالزاوية اللي هي 3 إكس تربيع. 3 إكس تربيع، إكس تربيع عندي هاي ما عندي أي مشكلة بيها. راح نجي ناخذ القلم. الإكس تربيع موجودة، وقد فقط ثلاثة ما عندي، فأضرب وأقسم على 3. والإكس تربيع هاي وين؟ راح ما بقيها هنا، أنا راح أنقلها ويا من يم الإكس يم الدي إكس، حتى شي يكون يمها 3 وهاي 3 خليها يمها، فتبقى 1/3 تكامل كوسكن إكس تكعيب في كوتان إكس تكعيب، راح يصير في 3 إكس تربيع دي إكس. هاي 3 إكس تربيع دي إكس هي مشتقة من هي مشتقة الزاوية. أوكي. تكامل كوسكن في كوتان أنا عارفة هو سالب كوسكن، والزاوية هي طبعا لازم تكون شنو طلاب؟ انتبه إنه الزاوية ترى تكون نفسها. يمكن أعتقد أنا جبت لكم يمكن صح وخطأ فتشي بهذا الخصوص بهذا الموضوع. فإذا أنا الزاويتين لازم شي يكون عندها نفس الزاوية، يعني الدالة المثلثية لازم يكون نفس الزاوية، إكس تكعيب إكس تكعيب، إذا إكس تربيع إكس تربيع. أوكي. الثامن راح يكون عندي تكامل هنا إكس مضروب كوساين 5 إكس تربيع زائد ساين 4 إكس تربيع في دي إكس. إكس مضروبة بقوس في دي إكس. شو راح أسوي؟ عندي مجموع دالتين مثلثيتين. زين، ومضروبة بيش بمتغير إكس، فراح أدخل الإكس على القوس كله، راح يصير عندي كوساين 5 إكس تربيع في إكس. هذا شو استفاد من عند لأن مشتقة الزاوية لازم تكون عندي موجودة، فاستفاد من عند الإكس، فلازم أدخله جوا يعني أشيل الأقواس وأدخله. زين، إكس في ساين 4 إكس تربيع راح يكون ساين 4 إكس تربيع في إكس، وما أنسى شنو هو التي إكس. أنا دخلت هسه شنو هو الإكس على القوس كله. زين، نجي هسه نشوف من أنا طبعا هنا أنا شو راح أسوي؟ الخطوة الثانية راح أقول التكامل هاي الزاوية زين للدالة الأولى، والتكامل يعني أوزع التكامل على الاثنين. أوكي، يعني التكامل راح يصير عندي تكامل الكوساين وتكامل الساين. تكامل الكوساين أنا عندي، تكامل الساين أنا عندي أعرفه، يعني مو عندي أعرفه، يعني تكاملها موجود، قانون أجي أطبقه. تبقى فقط إنه الزاوية إيش عندي؟ تنتبهون الزاوية عندي من هي 5 إكس تربيع. هاي بالنسبة للكوساين. أنا صح قلت لكم إنه اثنيناتهم في حالة إنه عندي ضرب لازم يكونون متشابهات طلاب. هنا أنا إيش عندي عملية جمع بيناتهم، مو مشكلة هاي الزاوية تختلف عن هاي، لأن هاي كوساين، يعني مو لأنه هاي كوساين وهاي ساين، لا، بس لأنه بيناتهم شنو عملية جمع. فهاي بالنسبة للكوساين ايش قد الزاوية مالتها؟ هي 5 إكس تربيع، مشتقتها هي 10 إكس. زين، أنا فقط عندي إكس، فأحتاج شنو؟ راح أقسم وأضرب على 10. هاي بالنسبة لي دالة الكوساين. زين، نجي هنا مشتقتها هاي الزاوية هي 4 إكس تربيع، مشتقتها هي 8 إكس، أيضا عندي فقط الإكس، فش أسوي؟ أضرب وأقسم على 8. فهنا أنا مختصر لك خطوتين.
يعني مخلي 10 خالها ويا الإكس و10 إكس دي إكس، وهنا 8 هم مخليها يعني شايلها من هنا خالها هنا، ونفس الشي بالنسبة لل10. زين. فإذا ورا ما توفرت لي عندي مشتقة الزاوية رأسا راح أجي أكامل تكامل. طبعا هنا التكامل ناسين التكامل، لازم أكتب رمز التكامل لأنه بعدني أنا ما مكاملة، صح لو لا؟ فتكامل الكوساين راح يكون عندي ساين 5 إكس تربيع، وما أنسى 1/10 أنزلها 1/10. تكامل كوساين 5 إكس تربيع هي ساين 5 إكس تربيع. زين. تكامل الساين 1/8 ينزل. تكامل الساين 4 إكس تربيع هو سالب كوساين 4 إكس تربيع، فراح نضرب السالب في الموجب، هاي الإشارة هنا موجبة، بس عندي تكامل الساين هو سالب كوساين، راح يصير عندي سالب 1/8 كوساين 4 إكس تربيع زائدا ثابت التكامل سي. شكرا لكم.